السلام عليكم، بسم الله. خوتنا، اليوم عندي Touran 2012، عندها ال toit ما يمشيش. En plus قال لي مايل، ال toit تاعو مايل على جهه. شوف، après ما démonté ت، شوفوا معايا، شوفوا les boulons. انا كاع démonter les boulons يطيحوا وحدهم. هذا les boulons تدور. شوفوا معايا ال toit كيفاه هابط على جهه هذه. ها الجهه من هي مقفول. شوفوا الجهه هذه، شوف، شوفوا ال vide، شوف، شوف ال vide، شوف ال toit هابط تحت ال niveau تاعو. ها normalement يجي طالع هك. ها normalement هذا ما يكونش هذا. ها كي قاعد ن démonter البولونات وحدها ما يطيحوا. قالها كيف، شوف، ها ال toit بكل مش راكب. والله ال toit تاعو complet مش راكب. الجهه هذه اليمين ها مش راكب خلاص، تسمى automatiquement يجي مايل. ها شوفوا ال vide، normalement هذا يجي قافله تجي هك. ها نزيدو ن vérifier و الجهه اللي من هنا. تسمى هذا كاع اصلا لقيتو مخدوم انا من قبل، بعد باش نخدموه. ها والله ما يتسعى. شوفوا البولونات كانوا مدشرين. ها الله باليد، ها الله باليد. نزيد ن démonter برك. نكملو démonter وطراش نشوفو، parce que هادي تبان مخدومة من قبل، معاودين لها ال tissu. هي السيارة 18، السيارة راهي 18 هذوك. بسم الله. شوفوا معايا الخويط هذو الكل، الخيوط هذو. بسم الله. بابا غلبة غلبة الخيوط كي هذو، والله يغلبوا. شوفوا معنا خوتنا، شوف، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هنا خمس بولونات تدور منا خمسة ما كاش. ها منا ثاني، ها هادو كاينين. شو قلت لكم، réparé déjà من قبل، اصلا ماهمش حاطينو في les repères تاعو. ها نديرو la colle، نحاولو ال rideau حجمو له، عطاوهولو الاخر. شوفوا معايا en plus واش يدير. هذا كيجي يخدم يلاشي في ال vide، يخدم في ال vide. ها ها شوف شوف، شوفوا les câbles تاعو، شوفوا les câbles تاعو وين يخرجوا. شفتوا هاهم les câbles تاعو وين خرجوا. Tellement كان فاز، ها tellement راه فاز، les câbles تاعو يخرجوا ما يخدموش جديد. ها. حنا نسيو على بركة الله نديماريو، نديمونطيوه، نخدموه، نسيكسيوه ساع، نفيكسيوه مليح. les boulons تاعو هادو لازم ال tour هذا لازم يجي مسيري. ها شوفوا كيف تهز، شوف والله grave. يعني هذا اللي خدمو ربي يهديه. Normalement انت خدمت خدمة نظيفة ولا حاجه، كما نقولوا خدم، لا خدم خدمة نظيفه. شوفوا الماء، شوفوا الاثار تاع الماء. شوف هذا كان يدخلوا الماء منا، هذه لازم منا ثاني. ها l'arrière ما على بالنا، l'arrière يبان ما يفوتيش، الله اعلم. المهم حنا نزيدو نجوانيوها، تبعونا مليح. هاي البلاصة اللي ديما نقول لكم اجوانيوها مليح. جماعة اللي يدخل لهم الماء toit يدخل après ما يسرح les gouttières، لازم les gouttières يكونوا مسرحين. كيودو les gouttières مسرحين وتلقى الماء يقطر هنا، هادو لازم تجوانيها، تجوانيها، دير لصقاك. ها هادي la partie parce que ال plastique والحديد تلقاه مدير ب la colle، هاي بلاصة la colle. حنا نعاودو لها بعد، نزيدو نعاودو لها شوية هيك وخلاص. السلام عليكم. هنا بدينا نديمونطيو ان شاء الله، لازم نبدا نحي les moteurs. Réparé من قبل لا. شوفوا معايا هو réparé من قبل لا، ديروا لي فيه هنا. شوفوا معايا مليح. والله حنا نسيو هذا، نسيو نمنعوه maximum بربي ان شاء الله، نديرو ال possible تاعنا باه نمنعوه من ال toit وما يولي يمشي له ان شاء الله. على ربي انا ما نقدر نقولوا. انا كي شوف بيني وبين روحي كي نلقى حاجة مريباريه من قبل لا كنفشل، والله الحق تاع ربي نفشل، parce que plusieurs fois نلقى حايد مريباريين الاغلبية نتمرمد معاهم وما يصلحوش. هاني انسان خاوتنا اللي جماعة اللي des fois يبلوكيهم surtout تاع المغرب، جماعة المغرب ديما يسقسيوني كيف نقفلوا ال toit après ما تلقاهم يديكالاو لهم. نوري لهم هاد l'option برك. شوفوا معايا après ما تنحي الموتور منا، تنحي الموتور منا عندك ثلاث بولونات هنا، شوفوا معايا مليح، ها زوج ثلاثة، قاعدين نشوفوا ثلاث بولونات من وعندها trois boulons من. شوفوا معايا مليح، ها ثلاثة او ورا ال cage هذا، ها دوك كيفاه، ها ال boulon، ها شوفوا مليح، شفتوا ال boulon واحد عندها deuxième، وين تلقى ال vis هادي، ها وين تلقى ال vis هادي او تحتها ال boulon بان. شوفوا معايا خاوتنا، هاو الكابل الازرق هذا اللي ديما تدزوه لقدام، ها تلقاو كابل ازرق، ها شفتوا هذا دزوه هك باش يقفل لكم ال toit منو من كي يعودوا مديكالي، اللي يعود مديكالي ديما دزوها من les câbles. ها وهنا باين خلاص، ها هذا دزوه لقدام يقفل لكم ال toit، من بعد عاودوا ركبوا les boulons تاعكم ثلاثة، ها من les trois boulons تلقاهم بال dans sécurité 25.